الاطباء يعني نشكرهم على واش داروا، واش وقفوا معانا في كاع هاد la période تاع الكوفيد. وكما يقول لك شغل انا تاني يما طبيبه كيما هذوك، شغل نعرف واش كدير وكيفاش كانوا يعاني وكيفاش ما كنتش نشوفها بزوج سمانات، ما كنتش نشوفها هكذا. تما الاطباء شغل الصح يعطيهم الصحة كي وقفوا معانا، يعطيهم الصحة كي داروا شغل هاد المجهودات كاع باش يحاربوا هاد تاع الكوفيد هذه.